خلونا نرحب اليوم احنا وياكم بالفنانة الكبيرة والمتألقة تيسير. مساء الخير. مساء الخير عليك. شنو افضل اغنية غنيتيها بعمرك؟ ابراهيم ارحمني. ابداع. شنو هدفك من هاي اغانيك العاطلة كلها؟ من دخلت للفن والتجأت للمجال الغناء والرقص، كانت الغاية هي انه بس اساعد الناس الفقراء. والله والنعم، وانا اشهد. هاك لزمي. شو الزمان ده؟ يلا. لا ابداع تشربين. والله ما اقدر. تيسير، شنو رايك بالغناء الجاي تقدميه؟ حرام. التمثيل الجاي تقدميه؟ حرام. كل شيء جاي تقدميه. حرام حرام حرام. شو تقولين للي ينتقدك؟ الله لا يوفقك. طلع ايديها. الله لا يوفقك. شنو رسالتك للناس اللي جاي يشاهدونك ببرنامجي حاليا؟ المضغوطات هسه كيفت من شفتني هيجي. نعرض الحلقة لو ما تنعرض؟ لو طبعا تنعرض.